ثبتت مؤخرا ألاعيب وزير الخارجية اليمني محمد عبد الله الحضرمي في الوزارة وتوظيفها لصالح حزب الإصلاح وحربه المغرضة على القضية الجنوبية ولتشويه التحالف العربي أمام المجتمع الدولي بمقابل منصب رفيع مقدم من نائب الرئيس علي محسن الأحمر المعروف الداعم الأول للتنظيمات الإرهابية في اليمن والقيادي البارز في حزب الإصلاح الإخواني، وسخر نفسه معاديا للتحالف والقضية الجنوبية منذ أن أنجز بعد مشروع الإصلاح ومحسن الأحمر. ظل محمد الحضرمي مطية يقودها وكدمية يحركها محسن الأحمر كيف يشاء وكيفما أراد، واستطاعت رغباته وطموحاته بتقديم المدعوم محمد الحضرمي الأهداف لمحسن الأحمر وحزب الإصلاح بطبق من ذهب من خلال عمله في مكتب بوزارة الخارجية، حيث قد أشغل نفسه ووزارته بالتعميمات التي تعارض وتتجاوز الأهداف الاستراتيجية للتحالف العربي، وبالكم الهائل الذي أوصفها الدبلوماسيين والموظفين التي تصل لمكاتبهم في مكاتب البعثات اليمنية، وقد أبدوا استغرابهم عن الغيبات الطويلة والمتعمدة والمفتعلة من التعميمات التي تعادي ميليشيات الحوثي وعناصرهم الإرهابية، وتلقي التعميمات الهائلة دلالات كثيرة تبين مدى التلاعب التجاري والحاصل في الخارجية اليمنية وتوظيفها حزبيا لصالح حزب الإصلاح وقائده نائب الرئيس علي محسن الأحمر، الدعم الكبير للجماعات الإرهابية وأدواته في الوزارة اليمنية والمناصب الهامة لدى الدولة، وكذا وزارة الخارجية والتحكم بها متى ما أرادت رغباته وأهداف حزبه من خلال أدواته ورجاله، ومنهم وزير الخارجية اليمني محمد الحضرمي وأعماله المخربة للدولة والمعادية للتحالف العربي، وإحراجهما أمام المجتمع الدولي بأسباب الأعمال الإرهابية في المحافظات اليمنية. وعلى مستوى السلك الدبلوماسي السهتيري من علي محسن الأحمر وأدواته في وزارات الدولة.